قضيته وعلي، قضيته بجويلان. انت اللي اخذت فلوسي على ابوك اليوم. شنو هاي؟ شلون؟ وين فلوسي؟ ها؟ ما تحكي، تغلس، مو؟ ما له غرض، اليوم ما جيت، العالم انتظرتك، ليش ما جيت؟ صرنا ندوم احنا نحبك، وانا سويت لك اغنية ورحبت بيك وما تجي. اريد فلوسي. صرنا ندوم. او خرب حظها، طلع تمثال عبالي هو. قمت اتخايل، قمت تجيني حتى بالاحلام، ابشرك. طلعت تمثال وما ادري. اخذتهن؟ ما جيت اليوم، العراق كله منتظرك وفرحان بجيتك وما تجي. روح وراك وراك لحد ما تدز لي اياهن. صوتي دا يوصل لك ويترجموا لك حكي، تدز لي فلوسي، انا سجلت لك اغنية. ايه ابوك هسه واشرد؟